20 شهر. هدول رجال الامن اللي فاتوا لعنا، مو الجيش تبعنا، هذا مو جيش، جيشنا ما بيعمل هيك.